مرحبا كارفخال، ممكن نصرح لنا عن اسباب الخسارة امام برشلونة؟ والله يا اخويا ما ادري شو اسولف لك، يعني احنا مسيطرين على اللعبة وخوش لعبني وداعتك حتى نلعب عليهم تك جول. يعني انت تخيل هم الشوط الاول حتى حارسنا ما شايفين ايش لابس. بس انا اقول لك يعني هم عندهم لواعب تخلي يديك عليهم، يعني مثل عندك سواريز يعض ما يهدف يعض، عندك مثلا سميديو، سميديو انا اقول لك ورا طنقرته، عندك ديمبلي سكيته هو، يا اخي تقول مو فريق باب الحارة. شاي يا اخوي احنا ياهل عندنا يعارك بنزيمه راس تقول دنا في فاحص، ما تقول لي هو ترى بنزيمه زرار بعركه ما مطقق. لو مثلا عندك فاسكيز، هذا بيتهم يم العلوه، شابع جزر شابع تفاح، ما اشوفه بس يطقه واحد يطيح. جارث بيل قلت له يابا شو قصة بالهجمه، ارجع ساند شاهد راقب بالجول مثلا تاخذ صور، يقول لي انا علي هاي الخانة وانت عليك ذيك الخانة، قلت له يابا ادري ايش عندي يابا خانه غير ترجع تدافع. المدرب سالفته سالفة يابا، قلت له انت شو قصة مطلعنا عمالي خذيناها جره واحدة، لا بدل لاعب لا هاي. قلت له يابا هاي عندك هواي لواعب انت هسه قاعدة، نوب انا خبراني بك حتى استحيت من عندي. قال شنو حجزت الملعب السبت؟ قلت له اي يابا غير نلعب بملعبنا. قال شخوش احنا نجيكم ب 12. قلت له يابا شو قصة جانا ب 12 ادري تدورون غديات انتم وما ادري بعد يا اخوي شو هي كانها مليوصه وداعتك.